هذا الجيل خاصه اولا خاصه يقبل التجربه السابقه للجيل الاول اللي من الثوره ويبني عليها كمنطلق ويزيد يطورها. به العالم اليوم ما تلم محتاج هذيك الانستالاسيون ديك الانستالاسيون اللي كانت خايله سابقا. فرض عليك طورها بنسبه تطور العدوى. بها المخزن الملكيه المغربيه تطورت في صراعها مع الشعب الصحراوي. اذا نحن انطلاقتنا هي تجربه الجيل الاول وننطلقوا منها. وكما قال لك الخو عندنا العالم اليوم ايش فيه؟ العالم اليوم شو تقرا الناس عنه؟ العالم فيه مبدئين، هي المصلحه المثاليه والمصلحه الماديه، والعالم تديروا مصلحه ماديه. نحن في اطار هذه المصلحه الماديه ما يمكننا مستحيل عن نقنعوا العالم اليوم وإحنا عارفين عن خالقين للبيض وخالقين 5 دول يتحكموا في العالم. وهذه 5 دول عندها المبدا المصلحه الماديه، ما هي المصلحه المثاليه القائمه على مبادئ واخلاق. هذا هو. وعندنا نقدوا حد بعد فعلا هاي السنوات الاخيره تراجع العمل السياسي الخارجي. وغير نحن دائما نقول المثل الفرنسي عن غيكولي بوغ بيان سولتي. هذا هو المثل اللي عندنا دائما نقوله ونردوا. عندنا تراجعنا هو نتيجه القفزه معينه ينعدلوه. وكما دلت احداث قديمه اللي يجي احداث ثانيه يدير هذا الجيل. بهذا الجيل اصلا اكثر نقمه من الجيل اللي سابقه واكثر راديكاليه. ونظن عن لا النظام المغربي ولا السياسه الخارجيه الفرنسيه اللي باغيه مصلحتها تتم خارجه وباغيه ايدها اللي هو المملكه المغربيه كدوله كنظام ملكي يبقى كمنفذ للسياسات الخارجيه الفرنسيه. عنه اللي يتصادم مع جيل اكثر راديكاليه، اكثر تصميم من الجيل الاول واكثر وعي سياسي اقليمي ودولي بالوضعيه. وهذا يفرض لنا عن هذا الجيل الاول. ومن حسن حظ محمد السادس عنه تصادم مع جيل منهار سياسيا. فوت 35 سنه وعاد يشوف الوضعيه باقل حده من اللي كان. هذا الجيل من يقبض نظنت عنه يعود اكبر حظر حظر عشر في تسويه اللي يجي على حساب الشعب الصحراوي. بالشعب الصحراوي بطبيعته شعب مصمم على. وهذا الجيل اكثر تصميم. اي اتفاقيه بين احنا في عالم ماديات، اي اتفاقيه تخدم بالجزائر والمغرب على حساب نحن. هذا الجيل لا يعود اكثر تصميم الجيل السابق، اكثر تصميم وعى بالمنطق الدولي، وعى بالمنطق المصلحه، وواعي بمنطق تحرر الشعوب. وجايتي هبت الرياح التحرريه من الشعوب من الدكتاتوريات زادت اكثر دفع هذا الجيل. وعى بقدرته لا بغير ماديه، بقدرته الايمانيه عنه قد يغير. هذا هو اللي خلى هذا الجيل اكثر راديكاليه، اكثر حده في الصراع. ونشوفوا في المناطق المحتله وتطور الامور. قد هذا الجيل يتطور الامور اللي يبدا في تهديد المصالح الاقتصاديه للاتحاد الاوروبي، خصوصا بالاتحاد الاوروبي موقف مادي بحت. وهذا هو اللي خلى هذا الجيل يطالب الجيل الاول بمزيد من المشاركه السياسيه. شايف عن دور هذا الجيل الاول اقل حده مع العدو المغربي، اقل حده مع السياسه الخارجيه الفرنسيه. هذا الجيل هو اللي يعود حجر العثره في اطار اي تسويه على حساب الشعب الصحراوي وحقه في تقرير المصير. ليعود الجيل اكثر حده، اكثر راديكاليه في العمل السياسي. الوضعيه السياسيه اليوم جاء عليها معطى جديد هو اراده الشعوب. ما كانت خارجه اراده الشعوب قبل ذلك. كانت فرنسا تحدد الحاكم في مصر، تحدد الحاكم في تونس، في امريكا واسرائيل يحددوا الحاكم في مصر. الشعوب وعات بقدره ايديها على التغيير. هذا اعطى دفعه معنويه كبيره لهذا الجيل الصحراوي، هذا الجيل اللي منه نحن كاملين واللي منه المناطق المحتله وحتى الدارسين بالخارج. اعطاهم معطى جديد في التعاطي مع قضيتهم. عندهم ما هم فقط اعتماد على الحليف، ما هو فقط اعتماد على جيوستراتيجية دولية قائمة في الإقليم وفي المنطقة كاملة. عندهم مازال سلاح لم يستعمل بعد. هو نزول الشارع، هو التضحية. وهذا الجيل واعي أكثر بقدرته على التغيير خارج إطار المفاوضات. وعندنا ما استثناء في التاريخ. احنا قضية ما استثناء في التاريخ ولا بطبيعة الحال يعني جوة التفاوض يغير. هذا الجيل جاء المعطى الجديد العالمي هو النزول للشارع والتغيير منه بدون انتظار اي تسويه لا دوليه لا اقتصاديه مع الحليف. ديك تلقى تفوت 100 سنه باش الحليف يتنازل. بالثوابت الجزائريه الوطنيه معروفه.
عنها لا تنازل، لا تدخل في الشأن الداخلي، هذا أمن قومي، ثوابت وطنية ما فيها تنازل. وهذا يعطي أكثر قابلية للمملكة المغربية، ما هو الشعب المغربي أكثر قابلية للمملكة المغربيه باش أولا تحافظ على ملكيتها في التسيير شأن الدولة المغربية، ثانيا تحافظ على مصالحها الاقتصادية وتحافظ على تقربها من الاتحاد الأوروبي وتقربها من أمريكا. هذا يعطي شيء ثاني جديد عن هذا الجيل اللي يدير الصراع، يعود أكثر راديكالية وعنده دفعة معنوية بالشعوب العربية. يعني تنازلات يعني قد تقدمت جبهة البوليزاري. أنا أظن عام 2007 جبهة البوليزاري قدم مقترح هو عن مدة 20 سنة يعني تضمن المصالح المغربية في الصحراء الغربية. المواطن المغربي المستوطن في الصحراء الغربية عنده حق الترشح السياسي، عنده حق التصويت، وعنده يعني حمايته أمنية. نظن عنه تنازلات يعني قدمت بها جبهة البوليزاري لإيجاد حل المشكلة الصحراء الغربية. هنا أنا بعرف وجهة نظري كشاب صحراوي هم طرفين. هو عن الجبهة يعني الصحراوي تعود بديل للقرب على المغرب. أنا أتقدم الخدمات كما قال العروسي للقرب، والله الرجوع الكفاح المسلح شرط إذا قابلت الجزائر حقيقة شرط. إذا قدمت الجزائر يعني سلاح ذخيرة إلى آخره، أنا نظن عنه قد نوصل حل. نظن عنه ما يفرض على المغرب عنها تقعد معانا في الطاولة يعني بكل صراحة. هذا هو مضربي. أنا نظن عن المشكلة الصحراوي اليوم عندهم الصحراوي ما ينتجوا، يعني ما عندهم إنتاج، يعني ما يصنعوا بيديهم، ما يصنعوا سلاحهم، ما يصنعوا ذخيرتهم، ما عندهم مطبخ سياستهم. هي المشكلة. كما قال الأخ نحن الصراع، نحن واقعين، نحن الصراع نعاد يعني هو صراع مصالح، صراع مادي. بالتالي هذا القرض يفهم أعطيني نعطيك. المشكلة ذلك كما كنا حناقشوا مرة فاتت، المشكلة عندك فرنسا إذا استولت على بترول ليبي، يعني فرنسا ذلك عاد عندها أكثر يعني دخل لامبورطونس دو لالجيري يعني خلاص الديبي عند السياسه الفرنسيه. وبالتالي نظن عنه اسوء القضيه الصحراويه هذا الواقع الليبي الان، لانه ليبيا لا يتوفر الطاقه، يتوفر النفط لفرنسا. وبالتالي اهميه فرنسا، اهميه الجزائر لفرنسا عنها لا تضعف، وبالتالي ذلك كامل يتاثر على الموقف الفرنسي عامه يعني من قضيه الصحراء. المشكله عندنا نحن هما الصحراء ما فات على عندهم قرار سياسي، لانهم حقيقه ما يمتلكوا شيء، لا بترول، ما يمتلكوا المطالب العالم غير فوضى التحصيل حاصل. الصحراء ما فات عاد يمتلكوا بترول لا غاز، ثرواتنا الطبيعيه عند الاحتلال المغربي. نحن مازلنا لاجئين، يعني ياسر من العوامل اللي نحن ما فاتش عنا العدو نقدم عدو نتخذ قرار سياسي. نظن عن الجيل اللي قال طلبوه اللي يتخذ السلطه في المستقبل، نظن عنه جيل لا يوعى اكثر ماديا. نظن عنه جيل لا يعود عنده عقليه الماده، يعني يفهم عقليه القرب، لا يفهم عقليه الغرب. نظن عنه اللي يقدم خدمات واللي يقدم خطوات للشعب الصحراوي، لان اللي تعود عنده عقليه العالم. نحن باتنا جزء من جبهه البوليزاري، وقال انا والدي انا كان في الابل والقلم ودخل الجبهه. والدي ما عاشر الحركات ولا عاشر الجمعيات بتاع حقوق الانسان، لا من البل الجبهه. حقيقه قدم في الجبهه، يعني تضحياته جراحه، استشهدوا زملاء الى اخره. قال هذا الجيل المستقبل نظن عنده اكثر وعي بالواقع الدولي، وهذا زين، هذا هو اللي يطلب الشعب الصحراوي. نظن عن المغرب عنده تخوف عن الاستخبارات المغربيه، عندها تخوف عن الشباب الصحراوي يقود الجبهه. لانه وين يعود واحد شاب صغير قايد السلطه، يعني قام السلطه في جبهه البوليزاري، وهذا يعني يطور القضيه الصحراويه، يعني يطورها شهر 80 دوله. يفتح ثغرات. المغرب هو يحاول اليوم يحاول يكسر، يعني يحاول عن الجيل الماضي وذا الجيل عن عند بين حاجز. بالتالي نحن الصحراويين نفهم يعطي الجيل الماضي والجيل ذا اللي طالع السلطه يعطي مقعد يتفاهم تخلصوا شنو بده يقدموا للشعب الصحراوي. نحن انت بتطرح سؤال، يعني انا شخصيا نضل تقيير دخل جبهه البوليزاري نضل، لانه السيد الرئيس محمد عبد العزيز عاد 35 سنه في السلطه. ما في مبرر كامل. هذا انا ما نقدر نبرر لك حقيقه ما نقدر نبرر، ما عندي مبرر. انا عندي عقليه عن التداول على السلطه هو اكثر ديمقراطي. المغرب ما يدور اي شاب يقود جبهه البوليزاري، وهذا تفهمه محمد ونفهمه ما نفهمه كل الصحراوي، وهذا هو اللي تقريبا
عندي تساؤلات عن من بعد شنو اللي قلته. ملي كنت كتحكي عن ان صراع الصحراء هو صراع مصالح وانه قضيه دوليه، ماشي بين المغرب والصحراويين ولكن في كل امريكا فرنسا الجزائر كلهم عندهم مصالح. ودائما لما كتحكوا عن سياسه الجزائر فيما يخص البوليساريو يعني تصورنا كأنه حليف وانه يعني مدافع عن حقوق الانسان ورافع مش عن الانسانيه. انت قلت يا ربي لما هذا العالم ما فيش يعني نعطيك يعني خدمات فقط لان